السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حبايب قلبي كل متابعيني، وحشتوني جدا. يا رب كلكم تكونوا بخير. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في السودان، اللهم اصلح حال كل الدول، واحفظ مصر جيشها وشعبها وارضها. امين يا رب العالمين. جعلنا من كل ضيق مخرج، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. لايف النهارده يا حاجة حلمية، لايف كارثة، كارثة بعد كل اللي حصل. ومش بقولك كده عشان حاجة، تعالي وانا افهمك واعتبريني زي نرمين اللي ربنا يصلح حالها وترجع بيتها وربنا يهنيها ويهدي سرها. ما نقولش اكتر من كده. عفوا يا جماعة. عايزة اقولك على حاجة يا زاهية. جيت ازرعه قلعني. عارفة المثل ده؟ اللي هو انت بتيجي تزرعي حد بيبقى عايز يقلعك من المكان اللي انت فيه. وهكذا انا شايفة ده المخطط اللي معمول. طب ليه شيرين بتقولي كده؟ وفهمينا. ولايف كارثة ليه لحلمية؟ بصي يا حاجة حلمية، مع احترامي ليكي، وربنا يفك ضيقتك وضيقة بنتك وتفرحي بابنك وربنا يسعدكم ويهدي سركم. اللي انت عملتيه النهارده قارنيه كده بلايف اختك. بعد اذنك لو سمحتي، بعد اذنك لو سمحتي اسمعي لايف اختك الاول، وبعد كده اسمعي اللايف بتاعك. ان ما كنت انت تحزني من نفسك يبقى بحق. زاهية لا غلطت فيكي ولا جيت عليكي. انا كنت مستنيه تطلع تحكي اللي حصل وتقول حصل واحد واتنين وتلاته وبسبب كذا وبسبب. لقيتها بتقول قفلوا يا جماعه على كل المواضيع، وهي اختي ونرمين ترجع بيتها وربنا يهدي سرها. الناس بيقولها دي سفيره، سفيره الريف المصري غصب عنك. قالت لهم لا يا جماعه برضاي. ايوه السفيره يا جماعه، ايوه سفيره الريف دي اختي. قولي لي كده النهارده اللي كان بيتكلم، انت كنتش بتقرا الكومنتات؟ بس كله كان تحريض وقله ادب. وبعدين انت عماله بترحبي بمين؟ سيبك بقى من زي ان هو سب في عرضها. انت بترحبي في حد مبهدل اخواتك اصلا وهينهم وسبب في عرضهم. وبعدين انت ازاي تسمحي لحد زي ده يدخل قناتك بلطجي؟ ازاي؟ قارني كده اللايف بتاع اختك كده بالناس اللي عندك. طب بصي، خلي القنوات اللي تبعك انت قارنوهم بالقنوات اللي تبع زاهية. انتوا ليه قاسمين البلد لنصين؟ احنا عايزين بقى كله يبقى واحد. ليه بتعملي حزازية تانية يا حاجة حلمية؟ لايف غير موفق، لايف كارثي. كل شوية تلف وتدور وتقول جم على بنتي وبهدلوا بنتي، جم على بنتي وعملوا في بنتي. ولاد اللي شالوا الليلة ما كانتش بتاعتهم. امال بتاعت مين؟ ومين اللي ماسك لك القناة يا حاجة حلمية؟ هو مين اللي بيعمل معاك الفيديوهات وبياخد الفلوس؟ مش ابنك طارق؟ نرمين. هو مين اللي بيطلع نرمين معاكي في الفيديوهات؟ ومين اللي مطلع نرمين تتكلم وكانت طالعه تغلط في خالتها؟ مين؟ قولي لي كده. هو انتوا ليه دايما بتنسوا؟ تقولون ما لا تفعلون. هو انتوا ليه دايما نسان؟ بس انا دايما اشوف الكذاب نسان دايما قسما بالله. وهي طلعت وقالت يا جماعه احنا غلطنا. زي قالت يا جماعه انا غلطت، كله غلط. عايزين نردم بقى على اللي فات ونقفل على اللي فات، وان كنا نصور تاني مع بعض او ان كنا كل واحد في حاله يا جماعه. بس المهم ان احنا ما ننساش ان احنا اخوات وان احنا لحم ودم. قال قولي لي انت قلتي كلمه زي دي؟ كل ما تيجي تتكلمي خايفه على القطيع اللي عندك. الله يحرقهم بجاز يا شيخه، الله يحرقهم بجاز، الله ينتقم منهم. كل شويه هي في حالها وانا في حالي. هي في بيتها مع عيالها وجوزها، وانا في بيتي مع عيالي وجوز. هي في حالها وانا في حالي. كررت الكلمه دي كم مره. وبعدين انت قلت احنا اصطلحنا بس لسه في قاعده عشان حق نرمين. هو احنا لسه هندور على الحقوق؟ لو هتدوري على الحقوق يا حلميه صدقيني انا عندي استعداد ابعت مقاطع للعمده بتاعكم اللي في بلدكم ده اهو. صدقيني هيخليكم ما تسووش حاجه من اللي انتوا عاملينه برضو في اختك. لان كل فعل وليه رد فعل، كل فعل وليه رد فعل. بنتك لما كانت زعلانه عندك وكانت غضبانه عندك بسبب التليفون، انه مرضاش يجيب لبنته، انه جاب لعياله. جوز نرمين جاب لعياله تليفوناته ما جابش لبنته. وبعد كده البت قال تعبت شويه، قال لها روحي اكشفي في المستشفى عام يعني، بلاش خاص. هي قالت له لا، وانت معاك تجيب تليفونات لعيالك وما معكش تكشف على بنتي؟ جت وغضبت. لما الناس سالوها قالت لهم بسبب خالتي. يا نهار اسود، سبب خالتك؟ يا خالتك لها دعوه بيكي. هي خالتك دلوقتي جابت سيرتك ولبستيها لخالتك. طلعت صديقتك الصدوقه اللي هي خالتك شريهان طلعت كدبتك. يعني ايميل الماسه، ايميل الماسه اللي انت عملتيه، جوهره الماسه ده كان كله ايه يا نرمين؟ ده كله كان بنتك بتعمل ايه؟ انت بتقولي بنتي شالت ليله مش ليلتها. لا، بنتك في كل الليله يا حاجه، بنتك في الليله كلها يا حاجه. انت ليه ما بتقفليش على اللي فات؟
ما اختك عملت لايف وقفلت، انه كان كل بيقول في حقك كلمه حلوه كانت بتقول لهم وانا معاكم، ودي اختي وشقيت كتير وتعبت كتير. فعلا جيتي تزرعيهم بيقلعوك يا زاهيه، فعلا قسما بالله. انت عماله تقولي اليوتيوب وشكرا، انتوا عوضتوني، الناس راح الغيط هما مين اللي شكرا ومين اللي عوضوك؟ مش ربنا ثم السبب كانت زاهيه اختك؟ مش ربنا الاول ثم زاهيه اختك؟ ولا انتوا دايما بتنسوا ولا ايه بالظبط؟ دايما نسيين ولا ايه بالظبط؟ كل ده عشان القطيع اللي عندك؟ كل ده عشان ما تخسريش القطيع؟ عماله بتشكري في مين؟ بتشكري في اللي سبين اختك لما قايلين بس؟ عماله واشكر فلانه واشكر صوت الحق، صوت الحق لبستك انت وبنتك في الحديد. صوت الحق اللي انت بتتكلمي عليها ديت، لو زاهيه قالت لجوز نرمين كل اللي حصل، صدقيني بنتك مش هترجع البيت. فقفلي بعد اذنك، قفلي وما تنكيش كل شويه تقولي بنتي بنتي. انتوا المفروض ربنا هدى سركم، والمفروض ربنا صلح ما بينكم، والمفروض بقيتوا كويسين. انتوا ايه ما بتعدوش لبعض ليه؟ زاهيه طالعه وصوت هادي. يا جماعه الصوت الهادي بتاع زاهيه ده مش عشان طالعه تتمسكن، عشان باتت ليله ما يعلم بها الا ربنا. عارفين هناك بيباتوا ازاي؟ بيبقوا قاعدين على رجلين بعض، مفيش مكان اصلا، بيبقوا واقفين، مفيش اكل، مفيش اي حاجه. فليلى علمتهم الادب، ليلى طلعتهم مش ناهضين يتكلموا، او زاهيه اللي ما قدرتش تتكلم. لكن حلمية زي ما هي، مفيش جديد. اهم حاجه قنوات الردح والشرشحه ما اخسرهمش. لكن اختي مش مشكله، اخت اخسرها عادي، هي اختي هتديني. لكن هما لما بيطلعوا على اختي وبيردحوا لها، الداعمين بيجوا يدوا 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 يدوا. دلوقتي بقت قناه الردح مستجابه، وقناه مستفاده، وقناه البلطجي مستفاده، وانت قناتك مستفاده. لو مش مستفاده دعم حتى، رغم ان بيجيلك دعم وعرفت ان جايلكم حاجات حلوه في الطريق، ربنا يهنيكي بيها، ده من عند الله، واللي يجي من عند الله يا هلا بيه. ماشي. كفايه مشاهداتك يا حاجه حلميه، عندك مشاهدات. المشاهدات دي جت على ايه؟ المشاهدات دي جت على ايه؟ لما كانوا بيقعدوا يضغطوا على زاهيه، وزاهيه تطلع تتكلم تخسر الناس من عندها، يقوموا الناس يسيبوها ويروحوا للخصم التاني. ما انت السهله برضو يا حاجه حلميه. ونفسي زاهيه تتعلم منك، ونفسي زاهيه تتعلم منك. يا جماعه ما تخافش من اللي بيطلع يرد ويتكلم، خاف من اللي بيسكت يسكت يسكت، وها يطلع له طلعه كل فين وفين، وطلعته دي تقلب الدنيا. احنا عمالين نقول ربنا يهدي الحال ما بينكم. خلاص ايه اللايف اللي انت بتقولي اصل نرمين نايمه وابو طارق؟ مش اللي انت عايزه تعرفين ان ابو طارق اللي بيفتح لك البث يعني؟ وعايزه تعرفين ان نرمين ما تفتحش لكيش اللايف؟ طارق ما يفتح؟ امال طارق فين؟ طارق اللي خالته بقت امبارح صعبان عليها وطول بحضن الواد ما لقيتش فيه. قولي لي كده، انت حطيتي كلمه في حق اختك حلوه؟ ايه اللايف الكارثه؟ ايه اللايف الزباله اللي انت كنت عاملاه ده؟ ايه اللايف ده بجد؟ طبعا الناس هتقولي انت متحامله على حلمها. الست بتكره، ايوه بكرهها عشان احلى مني، بكرهها عشان هي اجمل مني. لا اله الا الله، الله ينتقم منكم كلكم. ده انتوا كفرتونا يا شيخ. في اكتر كده من كده متابعين بيكفروا الناس لمجرد بيقولوا رايهم. حسبي الله ونعم الوكيل. قارني كده قنوات النفاق اللي معاكي كده بالقنوات اللي مع زاهيه. حتى لما القنوات اللي مع زاهيه كانوا بيردوا بيتكلموا، كانوا من القنوات اللي تبعك بيعملوه. دول ملهمش حاكم، دول مش لاقيين حد يوقفهم، دول ماشيين وطايحين مش لاقيين حد يوقفهم. بس ان شاء الله ربنا عليهم. كانوا هم مفكرين ان محدش عليهم ومحدش قادر عليهم. ربنا يقدر على الكل، بس ربنا سايبكم عشان عقابه لكم هيبقى شديد، عقابه لكم هيبقى كبير جدا. ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ اوعي تقارني القنوات الرداحين اللي تبعك يا حلميه بالقنوات اللي عند زاهيه. ده ايا كان سم اللي عند زاهيه ما يجي حاجه في اللي عندك انت من القنوات. ايه ده؟ ايه ده؟ انا شفت متابعين ايوه كده، وخليكي في حالك، وحق نرمين اوعي تسيبيه. انتوا ايه ده؟ انتوا ما سمعتوش اللايف بتاع زي ما فيهوش كلمه حد يعلق عليها، ما فيهوش كلمه حد يعيب فيها ولا يقول عليها حاجه. والقنوات اللي كانت بتقول قال الله وقال الرسول اللي دلوقتي انحدرت عشان تيجي لها الدعم وبقوا تبعك دلوقتي يا حاجه حلميه. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي بيغير مبدأه عشان الفلوس. حسبي الله ونعم الوكيل باللي بيقول حاجه مش موجوده في اللي قدامه. انا اولا لا جاي لي من زاهيه ولا من حلميه ولا حد فيهم هيقول لي خدي يا شري. بس كفايه ان اكسب رضا الله، ان انا لسه واقفه عند موقفي، وان عندي عين بتقيم. عارفين لو كانت زاهيه طلعت امبارح وقالت الكلام اللي قالته زاهيه النهارده ده، كنت قلت لها اللايف بتاعك ده كارثه.
منين اتصالحتوا؟ منين طالعه تقولي كده؟ منين انت خايفه على كل الناس اللي عندك ومش خايفه على زعل اختك؟ يا جماعه، وقلتيها مليون مره، انا في حالي انا وعيالي وهي في حال. انا في حال. حالك مين؟ حالك اختك، واختك حالها حالك. انتوا لحم ودم. قلت لكم لو عايزين ارزاق اعملوا صله الرحم. لو عايزين اعملوا صله الرحم. ده انت اخواتك كل يوم بتسبوا على ايد بلطجي، انت بتقولوا له يا ابني ابنك ازاي؟ طب لما ده يبقى ابنك انا احترمك ازاي؟ انا احترمك ازاي؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. فوضت امري لله، فوضت امري لله في كل اللي انا شايفاه. ايه ده؟ ده افتراء وظلم، ومن افترى على الله كذبا، من افترى على الله كذبا. عيب، عيب لما تقارني اللايف بتاعك بزاهيه تحزني وتزعلي. فتقول اختي وزعل اختي، والاخر رمينا في التخشبه، كل واحد نايم في بيته وفي حضن مراته وعياله، وانا واختي وبنت اختي اللي مرمين في التخشبه. طب انتوا اترميتوا ليه؟ عشان حلميه كانت رافضه الصلح، عشان خايفه من القطيع اللي وراها. نفس ما مستر عاطف ما جه عشان يصلحكوا وانت اللي كنت خايفه. زاهيه مادة ايديها. هي زاهيه ديت لو عامله حساب للقنوات اللي انت عامله لهم حساب كده، كانت مدت ايديها ليكي بالصلح مره واثنين وثلاثه واربعه. زاهيه عماله ماشيه وربنا كريمها برضو، وموقف معاها ناس. حتى لو مشاهداتها وقعت هتلاقيهم هم سندينها. انت خايفه من القطيع عشان لو وقعتي مش هتلاقي اللي يسندك، لان هم مساندينك على وقفتك قدام اختك، على انك تعادي اختك. لايف كارثه، لايف مهزله، لايف لو راح للعمده صدقيني هيبقى في كلام. وانا اتمنى ان في وصولات امانه تتكتب على الطرفين على اللي احنا شفناه النهارده ده. وحق نرمين يا حاجه حلميه، لو هنبص لحق بنتك فحط قصاده حق اختك شريهان اللي تثبت في عرضها، وحق اختك رانيا وبنتها اللي تثبت في عرضها، وحق اختك زاهيه اللي تثبت في عرضها. يبقى مين؟ ولا انتوا شايفين الحق لنفسكم والحق مش للناس تانية؟ فوقوا، انتوا في غفله، انتوا في غفله. هتفوقوا منها امتى؟ وبقول لكم يا جماعه بالله عليكم اعملوا لربنا، محدش نافعكم. اليوتيوب لو اتقفل صدقيني والله العظيم انتوا اخركم، انتوا لحم ودم. اليوتيوب ده مش هينفعكم. يلا حبايبي حطوا لنا اللايك، مع الف سلامه.